السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي، اموركم لاباس، كتعاودوا هانيين، صحيحه، لاباس، هانيين. اليوم اختي فيديو جديد. اليوم كاينه واحد الاحتفال عندي في الدار. شنو هو هذا الاحتفال يا يسرا اختي؟ الاحتفال وما هو؟ هو ان شاء الله اليوم كاين عيد الميلاد ديال الزوج ديالي، ديال نديم. ان شاء الله اليوم عيد الميلاد ديالو، وما عرفتش شنو غادي ندير ليه ولا ما عرفتش اشنو ال cadeau اللي غادي نعطيه، حيت déjà دزت داك العام اللي داز مشيت قال لك لالا وخديت ليه ال cadeau ودرت ليه درتو ليه papier cadeau وداكشي. في الاخير لا انا لا ماما لا بابا، فهمتوا؟ ما عجبته حتى شي حاجه. هو الاختيار ديالو صعيب والذوق ديالو صعيب، من المستحيلات انك تجي وتمشي وتشري ليه شي حاجه، فهمتوا؟ من تما كاينه قررت لا انا ولا ماما نشريو ليه شي حاجة ولا نعطيوه شي حاجه. قلنا دابا شنو غادي نعطيوه؟ قلنا انا ماما غادي تعطيه غير الفلوس، ما غاديش تشري ليه شي حاجات. قالت لي انا نعطيك الفلوس ودير بها اللي بغيتي. صافي، داكشي نيت اللي قررت هي، وانايا مازال ما قررت اصلا اشنو غادي ندير ولا شنو هذا. قررت انني ندير ليه surprise، نقاد ليه الدار، نزوق ليه الدار، ندير ليه الفافخ اختي ونقاد ليه، المهم ندور ليه بالحالة باش يعجبو شوية الحال، فهمتوا؟ هو قال لي ما زعما كاينه البارح، قال لي شوفي يسرا، انا عارفك في اي عيد الميلاد كتنوضي وكتزوقي لنا الدار وهادي وهادي. قال لي هاد المرة هادي الا زوقتي لي الدار ولا شي حاجه، المهم دبري راسك. ولاني انا اختي اللي في راسي في راسي، حيت انا ما عارفاش اصلا شنو غادي نعطيه ولا شنو هذا. اللهم اختي نمشي نشري ليه البالون ونشري ليه داكشي ديال décoration داكشي ونقاد ليه الدار. المهم هانتوما معايا وما تمشيو فيه. ما عرفتش واش انني الا شوف الا خرجت بوحديتي غادي يعيق بيا، فهمتوا؟ ما عرفتش واش نخليه ينعس، وهو اصلا ما خصلوش يشوفني وانا كنقاد الدنيا، غادي يقول لي حبسي، stop، فهمتوا؟ اللهم غادي نحاول نشوف شنو غادي ندير. المهم اي حاجة درتها راكم معايا، فهمتوا؟ المهم خليكم معايا وما تمشيو فين. يلا. ايوا يا اختي، الراجل جالس في الصالون، جالس ليا الصالون وما عرفت شنو غادي ندير. والله الا حرت، ما عرفت شنو غادي ندير. خصني ضروري نخرج، فهمت؟ خصني ضروري نخرج باش انني نشري البالون، باش نشري البالون وداكشي. جالس ليا تما كاينه في الصالون. دابا كاين قلت ليه حتى لا بغيت نخرج ولا هذا، يقول لي لا. ما عرفت شنو غادي ندير، والله ما عرفت. ماما قلت لها زعما كاينه لاهي وشوفي تدخليها عندك البيت وقولي لها راني بغيت وهذه وهذه، ولا غادي نقول ليه غادي نمشي للصالون وتما كاينه غادي نمشي نشري ليه النفاخات. شوفوا الا قلت ليه غادي هذه الطريقة زوينة، غنقول ليها نمشي للصالون ياكو، ومن تما كاينه غادي نمشي عندك الا يمشي معايا حتى هو يقول لك انا غادي للصالون، يلا هي تمشي معايا. والله الا ما فهمتش شنو غندير. المهم خليكم معايا وما تمشيو فين. المهم غادي ندير المستحيل وغادي ندير ليه ال design اختي في الدار. اي حاجة درتها غادي تشوفوها معايا. المهم خليكم معايا وما تمشيو فين. يلا. كيكه. But you don't like butterscotch, right? Then take rasmalai. We'll try this time. Okay. How is it rasmalai? अच्छे। अच्छा है, मुझे नहीं आएगा, देखो, खाई try कर। No, have some छोटी पेस्ट्री नहीं है रसमलाई के ऐसे है ना वो वैसा ऑयली I think है क्या? सुना है। और ऐसे भी छोटा सा तो है, क्या फर्क पड़ रहा है? हाँ, बहुत ही बड़ी है वैसे। 90. अरे नहीं है रसमलाई। Okay. भाई रसमलाई कर दो ना। غناخدو هاد rasmalai. في كاين les cakes بزاف، ولكن هاد déjà نديم واي खाली happy birthday का डाल दो बस। نديم، happy birthday نديم. قال لك لا. هنايا déjà كاع هادو جربناهم، ودابا اول مرة غادي نجربوا هاد راس ملاي. شوفوا كيفاش دايرة يا اختي. شوفوا، لقيت عندهم تا كنافه، وهاد هادشي زين عندهم. من هنا خدينا les cakes ديال حمزه. You want to try? ये वाला. هذا. ये वाला. شوف. भाई، ये दोनों hazelnut choco दोनों donut donut. हाँ. ناخدو هاد الدونات. كاينه كنافه، كاين بقلاوه، المهم كاين هنا هادشي mix. You want? بسم الله. زينه. Last time I took from you, remember? ايوا هانتوما اختي، شوفوا شنو صيفط لنديم. اليوم عيد الميلاد ديالو، درت ليه هاد ال design يا اختي، وهنايا درت ليه، المهم فرحت به كما هو كيفرح بيا، فهمتوا؟ اي حاجة كيديرها عليا وداكشي كيفرحني في اي حاجه، فهمتوا؟ واليوم ما قلت ضروري هو عيد الميلاد ديالو اليوم، قررت انني اختي نقاد ليه الدنيا. ها انتم، درت هكايا البالون هنا والبالون لهيه، انايا علقت ليه، درت هاد la nappe هنايا. شوفوا كي جات الدنيا هكايا. المهم الصالون اختي زوقناه. انايا في عيد الميلاد ديالي نسيت وصورت هاد الجهه، خصني نصور هاد الجهه، لاني ماشي مشكل. قولوا لي كيفاش جاكم. في التليفون ما كيبانش هادشي زوين. ها انتم شتو. نديم قال لي بلا ما تعلقي لي سميتي، خليها هكاك. صافي، جبت ليه هاد happy birthday، صافي. ايوا ها انتي اختي، قديت ليه الدنيا. شفتوا التلفازه؟ عاد خصني نشعلها، ندير لي شي. نتوما تقولوا لي كي جاتكم. هذا تما كاينه، خليت اللعاب ديال حمزه، الا بغاهم يمشي يهزهم، وهذوك النفافخ شاطوا ليا خليتهم يلعب بهم حمزة باش ما يمشي لياش. كان يلا فاق من النعاس، مشى كيجر ليا داك السين، طق طق بقى كيجرها ليا، وانايا حاطه ليه، هو كيعجبو هذا cranberries، حطيته ليه هنايا باش انه الا بغى ياكلو، وهاد الديناصور ديالو ال favorite ديالو. صافي، حطيتهم له هنايا. المهم كنتسناو خالته تجي، وهذيك الساعة يا اختي عاد غادي نبداو الحفل ديالنا. انا فرحانه. Birthday to you. Happy birthday. आजा, जाओ, बाबा के साथ जाओ। Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. फूकरो, फूकरो, फूकरो. हमजा काट, हमजा पकड़, छुरी पकड़। हाँ, फूकर, फूकर, फूकर। हाँ। ये हैप्पी बर्थडे। चलो चलो ये। फैजान, आ जाओ। खिला, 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 खिला। फैजान, प्लीज मुंह पे ड्रॉप करनी है, फिर खराब, फिर वापस धोने जाना पड़ेगा। हाँ, तो वो तो होता ही है, हर बच्चे में होता है ऐसा। नहीं भाई, भाई वो मेरे, हम लोग। चलो, तुम जाओ। नहीं, भाई, हम लोग को, हमजा को, हमजा को। नो, छोड़। जा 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 जा, आइले भाई, जरा बरोबर से निकाल। और photo also. Photo भी लेना, प्रेस फोटो भी करना ले। तो फोटो खींचेगा। हाँ। तेरे को मेरे को खिलाने तो दे। हाँ, दोनों खिला एक जैसा। इसरा लगा रे, लोगो रे लोगो, इसरा। ईशा दीदी, लगा दो, लगा दो। लगा, इसरा लगा। लगा, लगा, लगाओ। क्या तेरे क्या यूज है तू भी। डरती है वो, डरती है। हाँ? انا وياك فوتو، انا وياك، انا وياك، انا وياك وحمزه. आजा, आजा। चलो, मैं बच्चे का एक photo, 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 खाली फोटो लेने का, फोटो। No, not. वो काला उठा रहा है वहां से, वहां से काला उठा रहा है। अरे बाबा, बाबा, बाबा। हाँ, फोटो, फोटो, देखो, देखो, देखो। हाँ। हमजा, यहाँ देखो। हमजा, यहाँ देखो। हमजा, हमजा। One, one, one. हाँ, ये वाला खाओ रे, ये वाला खाओ, ये वाला क्यों? तो फोटो उतारते रहेगी बस। ये ऊपर, ये ऊपर। राइट पे। हाँ। आपने दोनों के साथ। निकाल, निकाल। हमजा का, हमजा। दबाते रहो, हाँ, फटाफट दबाओ। अरे हमजा को तो लो। मेरे को केक खिलाई। छोटा जाने दे। हाँ। टकले को विक्रम सामने। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो। हाँ, दर्शन दबाओ और हाँ, thank you, very nice. ये हमजा, इधर देखो। Nice, nice, thank you. ايوا اختي، ملي مشات خالته مشى كلشي، خالته ما جلساتش تتعشى معنا، صافي غير احتفلنا وداكشي، عطاتو les cadeaux وداكشي ومشات. انا دابا بدلت حوايجي حيت ما بغيتش نجلس بديك الكسوه، سخونة بزاف والحرارة دابا. صافي مشاو وقال لنا نديم يلاه واش نمشيو نتعشاو على برا. كما كتشوفوا عرفتي راه من الصباح والله ما جلست، عييت عييت عييت، قسما بالله الا عييت، راه باين ليا في وجهي، mais ماشي مشكل على جال الزوج ديالي ماشي مشكل. المهم دابا كاين لقيتوني غسلت انا déjà وجهي وهنايا الكحول وداكشي، وقال لنا نخرجوا نتعشاو على برا. دابا غادي نوجد معاكم راسي باش اننا ان شاء الله غادي نخرجوا نتعشاو على برا. ومهم نتوما معايا، خليكم معايا وما تزابيوش. من مورا اختي ما غسلت وجهي وداكشي، غادي نمسح هاد الكحول اللي تزلع عليا هنا. المهم واخا لا ما شفتش فيكم ماشي مشكل، حيت عندي هنايا المراية مقابله معايا. اول حاجة غادي نستخدم هو هذا ال primer، خطير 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 خطير، هو اللي غادي ندير. عرفتوا راه ما كيبانش تو واعر، هذا عطاوه ليا cadeau، تنحاول عليه باش ما يضيعش، ولكن غادي نكومونديه. كيخليو لك كلشي بحال شي حتى فهمتوا، راه ما نقدرش نشرح لكم، كيخلي لكم الوجه واعر. شوفوا انا صبغت يد وخليت يد، قوة الزربه تقول لي كي جاتكم. عاد خصني نصبغ يد، عاد خصني نكملها بعدا، نكمل هاد الشيء. دابا ما عنديش الوقت، حسن حتى نرجع. اختي غنستخدم هذا. بحال هيدا اون السربي. حمزة déjà لابس، غير غادي نبدل ليه les couches صافي. هاد BB crème خطير هذا، شوف كي غادي يرد ليا الوجه يا اختي، تندير منو شوية، شوف كي داير البيوضيه ديالو خطيرة يا اختي، جا ليا مع وجهي. تا هو عطاوه ليا cadeau، غادي نكومونديه حتى هو زوين. عندي هذيك باش تقولوا لها beauty blender ياكو هذيك، ولكن اختي ما كتعجبنيش، عندي جوج ما كتعجبنيش، تنستخدم غير يدي اختي، يدي فيها الخير والبركة. شفتوا تخلي لك وجه واعر. غندير هاد ال blush هذا تا هو خطير، هو قد ما زدتيه وهذا كيمشي ما كيبقالكش مفونسي على وجهك. المصيبة الكحلوه ما هي، انا حسب لي راني كندير معكم الميك اب وداكشي وجالسه كنهضر، ولا اللي جالسة كنهضر بحال هكا، حتى خفيف ظريف. شفتوا حتى ال gloss زوين. المهم خليكم معايا وما تشوفوا كتسكو. ايوا حنا غاديين دابا، ركبنا في الطوموبيل وغادي دايرتي هاد الشدة هادي على الخفيف بالزربه العين بنك باش نمشيو ان شاء الله. المهم خليكم معايا وما تمشيو فين يا اختي. एसी बंद कर देखो फिर। بندي. جاهم البرد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو كاين شوية ديال الهواء ماشي بزاف. المهم حنا غاديين اختي، عجبني الميك اب. ها حنايا وصلنا دابا، وصلنا لهداك المطعم اللي déjà كنا جينا ليه انا ونديم، البراق. هذه السمية ديال حمزة كنا نسميوه في الاول البراق، ساعة ما كتبش وسميناه حمزة، كنا نسميوه حمزة شاهزين، البراق، كانوا السميات زوينين، في الاخير تعزلات غير حمزة. هاد l'hôtel زوين عجبني انايا، وعاودنا جينا ليه باش اننا ناكلو. شوف. لابس الحوايج ولكن ما كاينش بزاف د البرد، dommage. لابس، ها هو زويون، فيه الاكل العربي يا اختي. يلا. هنايا كاينين هاد les shops صغار ديال الشوكولا والايس كريم. مامي، ايس كريم اليوم ما كاينش بزاف ديال الناس. هذيك المرة فاش جينا كانوا بزاف ديال الناس، بزاف بزاف، كاع ما لقينا البلاصه. واليوم شوية ما كاينش بزاف ديال الناس. دخلا، يا سلام. كم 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 دايرين هاد اللعيبة هنا. كي داير من الداخل هاد الشجر هذا؟ راه غير كذوبتو هذاك، ما صورت لكمش مزيان. زيد حمزه، دخل دخل هنا. حنا جلسنا في هاد الطبيله بحال هكا دايرة هكايا، داير زوين في هاد الخصه. ايوا ها هو اختي الفخيطات ديال الماعز، هو هذا جاي كيتبخر هنايا. وهذه ماليزيا نودلز. Veg. وهذا بانير. लाइए मैडम। इसका मलेशियन नूडल है, Malaysian noodle है पिकअप। ودابا ندوقو هاد Malaysian noodles، نشوفو كي داير. زوينه، المذاق زويون، النودلز رقيقه ما غليظاش. هذا موخيتو غنشربوه دابا ديال الفريز. حمزة جا وجلس في هاد الطوموبيل، شي تيقول له no. واو، ودابا منين سالينا الماكلة وسالينا كلشي، جينا ناخدو ايس كريم نبردو شويه. واخا خدينا هذاك موخيتو، ولاني عكوزتي بغات تاخد ايس كريم، شحال هذه وهي باغا ايس كريم. هنايا بغيت تشوفوا معايا ايس كريم. حمزه، بغيتي ايس كريم؟ كاين الاشكال والانواع. حمزه، واو، how much is giving. شوفي شنو جابوا لحمزه. عطيته شوية وعجبو وعطاوه الطاسه عامره. البراق، this is your name حمزه، name براق. خنوشة هذا شكون؟ راه نديرها في ساكي. خنوشة خنفيشة. إيه، راه نعزلت هذا American noodle. ها هو. ودابا جينا نلعبو هنا. ودابا نوبتي انا. अरे भाई, फुग्गे तो लगा यार बीच में, कोई कोई तो फटेगा। شوفوا مزيان. हाँ, look from सबर, close this eyes and हाँ, look from this. يلا سير. कुछ नहीं आया। हाँ, जीरो जाएगा, आगे जाके मारेगा साला। لا معايا ما هذا هو يقول لك راه تمشي لاخر. عرفتوا شحال تقالين. ايوا يا اختي، حنا يلاه بلاصينا الطوموبيل، يلاه وصلنا للدار. ماشي وصلنا للدار، حنا يلاه طالعين ان شاء الله للدار. المهم نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، ونتمنى هذا الفيديو ده يعجبكم ودوزتوا معايا وقيته زوينه. وغادي نقول لكم الله حافظ، bye bye. عرفتي الناس، بسم الله الرحمن الرحيم، عرفتوا الناس في الهند راه نعسو، حنايا عاد جايين، والله الا كلشي ناعس. المهم غنقول لكم السلام عليكم والله حافظ، bye bye.